السلام عليكم، معكم مهدي، فيديو جديد ان شاء الله. درت واحد ال sondage في انستغرام اللي سولتكم واش تبغيو تعرفوا على كيفاش تجيب client في ال SMMA. كان واحد التفاعل كبير مع la vidéo، donc هاد la vidéo ان شاء الله غادي نهضروا على ال outreach او لا la prospection او لا كيفاش تجيب client في ال SMMA. Donc SMMA اللي هو ال social media management او لا marketing agency. علاش بالضبط ال SMMA؟ حيتاش tout simplement دابا حاليا في المغرب كاين واحد ال potentiel، واحد l'opportunité كبيرة للدراري اللي بغاو يدخلوا لهذا ال domaine هذا، حيتاش tout simplement دابا كما كتعرفوا المغرب يلاه بدا كينفتح على ال digital، يلاه كيعرف ال marketing digital، وحتى les business ولات عندهم واحد القابلية انهم يعني منفتحين وبغاو يعرفوا اكثر على digital marketing en général. Donc الا عندك وحده من ال skills اللي كتضمن في ال SMMA فتقدر تبدا هذا ال domaine هذا. وانا متاكد ان بزاف ديال الناس اللي déjà عندهم واحد التجربة في ال e-commerce فعندهم بعدا المهارة ديال انهم يلونسيو campagne او يديروا ال ads، وهذه القضية دي مزيانه، غادي تنفعك بزاف وتقدر تكون هي ال core ديال ال business ديالك، يعني القلب ديال ال business ديالك في ال SMMA. او لا تقدر تكون عندك واحد ال compétence اخرى اللي متعلقه مثلا بال content creation، واللي ممكن تكون ال vidéographie، الا كتعرف دير l'editing ديال الفيديوهات، كتعرف تصور، كتعرف دير ال design مثلا، او لا حتى ال landing page، او لا skill ديال ال copywriting اللي هي الكتابة مثلا les ad copy ولا ديال les pages. فعلاش بالضبط خاص تكون عندك واحد ال skill؟ حيت هي اللي غادي يدور عليها ال offre ديالك كاملة اللي غادي تقدم لهاد الناس. وواحد الشرح بسيط الدراري على كيفاش الامور غاده في ال business en général، وكيفاش كدير ال profit، وشنو هما هاد الفلوس هادو اللي كيجيو من ال business. ف كتقلب على واحد l'audience معينة عندهم واحد المشكل كيعانيو منه، وانت منين كتدرس هذيك l'audience كتحاول انك تجيب لهم واحد solution، واحد الحل. هذا الحل هذا يقدر يكون service، يقدر يكون skills، او لا يقدر يكون produit. فالمهم كتشد انت هذيك ال solution ديالك، كتجربها في ديك l'audience اللي انت درستيها مزيان، وإلا خدمات ديك la solution فتما ديك l'audience اولا دوك الناس كيستافدوا منك، donc كياخذوا واحد القيمة مضافه، واحد la valeur. Donc هذيك la valeur الدراري كل ما كانت كبرات، كل ما ركزتي فيها مزيان، وكل ما تقدر انك تكبرها مع الوقت، كل ما العائدات و les profits المادية كيجيو معاها. ف bien sûr الا كنتي كتحل واحد المشكل اللي صغير ف la valeur والقيمة صغيره، ف donc الفلوس حتى هي غتكون صغيره. مشكل كبير، valeur كبيره، profit كبير. فالامور tout simplement غادا بهاد الطريقه، peu importe كان عندك produit ولا كان عندك service. وهذا الشيء مهم انك تفهمه باش ما تبقاش يعني كتبع غير ال final result اللي هو غير فقط ال profit المادي. ركز على la valeur، كيفاش تقدر تكبرها لل client وتكون عنده expérience معاك مزيانه. وفي ال SMMA هنا كنهضروا على business building، فضروري خاصك تشوف هاد الامور هادي. فكما قلنا خاص skills، ضروري خاص تكون عندك وحده من المهارات، سواء ال content creation، سواء ديال ال marketing اللي منها ال advertising. الا كنتي عارف مزيان في ال marketing فهذا c'est un plus وغادي يقدر يعاونك مزيان مع ال client ديالك. Donc كما كتعرفوا الدراري، في اي business كيما بغى يكون جوج حوايج مهمين بالنسبة لي انايا، ال sales وال marketing. Donc ال marketing هو التسويق، كيفاش غادي نسوق، وال sales هو finalement المبيعات ولا ال final result. Donc هاد جوج حوايج مهمين بزاف. حاليا دابا غادي نقدروا نهضروا على واحد ال côté ديال ال sales، على كيفاش نقدروا نديروا prospection، نجيبوا واحد ال client جديد لينا باش bien sûr نكلوزيو، حيت الا ما عندناش client بزاف ال business ما يقدرش يكبر، ما نقدروش نسكاليو، tout simplement غادي تبقى يعني في ال point ديالك ولا تقدر كاع ما تبداش. ف donc هاد جوج الحوايج مهمين، وحده منهم غادي نشوفوا اليوم. Donc شنو هو ال outreach؟ ال outreach اولا ال prospection هي tout simplement تقلب على واحد الناس اللي ما تيعرفوكش، اللي ما عمرهم سمعوا بيك ولا عرفوا les services ديالك، وتحاول انك تكونتاكتيهم باش انك توريهم شنو كدير وانك تقدر تحل لهم مشكل اللي كيعانيو منه. وهاد la vidéo غنشوفوا وحده ما بين les méthodes ديال ال outreach اللي خدامه مزيان في المغرب، وفقط خاصة الخدمة وخاصة المثابره، ومع الوقت ان شاء الله غادي يبان لك ال résultat منها. Donc اجي تشوف معايا هاد ال méthode هادي شنو هي. Donc tout simplement غادي ندخل ل Google Maps. انا ساكن في المغرب، ومن الاحسن نصيحة اخرى هو انك تبدا في المدينة ديالك. علاش تبدا في المدينة ديالك؟ حيتاش البدايات دائما انا نقدر ننصحك، و bien sûr هادشي نهضروا عليه من بعد، هو انك تبدا شوية رخيص. Donc كتكون عارف البلايص اللي فيهم les business اللي هما طالعين في الثمن مثلا اولا كيقدموا واحد ال valeur طالعه، وما بين البلايص اللي تقدر تبدا فيهم. هادشي علاش الا بديتي في المدينة ديالك غيكون عندك potentiel كبير، حيت كتعرف البلايص مزيان. donc المدينة ديالي انا هي الرباط، bien sûr ماشي كازا، ولكن غنمشيو نشوفو هنايا في الرباط. نقولوا مثلا ما بين الحوايج المهمة هو انك، donc ما بين الحوايج المهمة وانت بادي ال SMMA الدراري، وهذه نصيحة صراحة من عندي، هو انك تنيتشي الخدمة ديالك. donc ال solution ديالك تحاول تعطيها لواحد l'audience معينه، ما تخدمش مع كلشي، surtout الا بغيتي تمشي في ال social media marketing، يعني delivery result. اما الا كنتي كدير ال content creation، يعني كتكري ال contenu، فممكن ديرها يعني جميع les business، ماشي مشكل. واخا الصراحة كاين اختلافات، mais كاين يمكن لك ديرها لبزاف ديال les industries. donc مثلا انا غادي نعطيكم الفرق علاش خاصك تنيتش داوني، حيت الا مثلا انا جيت نقلب على les dentistes اللي كاينين في الرباط، les dentistes شنو خاصهم؟ خاصهم ال consultation. donc خاص ال offre ديالي تكون مبنية على انني نديليفري لهم ديك ال consultation. ال social media management كما بغيت نقول هو ال content creation، فهو يعني يقدر يكون متماثل مع كاع les business، كلشي كيتعاود بحال بحال. المدارس ك exemple ثاني، فخاصهم les inscriptions. donc les inscriptions او هاد les leads كيبداو تقريبا من مارس حتى لسبتمبر، اكتوبر. donc كاين واحد المدة معينة فين خاص يتجينيراو les leads، وكاين des offres اللي كيقدروا يديروها، مثلا des portes ouvertes، تجي تشوف او تشوف المدرسه، يعني كتعطي شي offre لهاد ال lead هادو اللي انت غادي تجيبو. وهاد الشيء علاش مهم انك تنيتش داوني. كل ما بقيتي في واحد l'industrie معينه، كل ما عرفتي ديك l'industrie مزيان، كل ما ديك ال valeur اللي هضرنا عليها في الاول كتعرف كيفاش تقدر تكبرها وكيفاش تزيد d'autres services اخرين لل client ديالك، باش bien sûr تزيد ليه la valeur وتزيد تحل ليه بزاف ديال المشاكل، وانت ال profit ديالك المادي راه كتاخذو عاوتاني من بعد. فنقولوا مثلا حنا نبداو ب les dentistes. مثلا غنجي هنايا tout simplement غادي نقلب على dentistes اللي كاينين هنايا في النواحي ديال الرباط. مثلا انا عارف البلايص اللي فيهم les dentistes اللي غيكونوا bien sûr مزيانين او اللي عندهم des cabinets زوينين، وكاين les dentistes اللي غيكونوا يعني soit قدام، soit يعني في بلايص اللي هما شعبيين. مثلا au hasard غادي ندخل لهاد ال centre dentaire. bien sûr كاين les centres dentaires وكاين حتى dentiste يعني بوحديتو. الا بغيت انا نبروسبكتي ونشوف كيفاش هادشي يقدر يعاونني، حتى كيفاش نقدر نكتب ال message ديالي لهاد ال audience. donc اول حاجة غنشوف هنا جوجل ديالو باينة مسيتابي مزيان. غنهبط نقلب على ال site web، واش عنده شي site web. واخا ان les dentistes يعني ما كيحتاجوش site web بزاف، mais هو داير هنايا فيسبوك ك lien de réservation. OK، donc خاصني ندخل les réseaux sociaux ديالو، نشوف ال contenu اللي كيدير، نشوف واش فايت déjà لونسا ال ads، واش عنده شي خدمة في ال digital، نشوف ال reviews واش غيكون مناسب ليا، واش غيجيب la valeur ليا حتى انا. حيت الا جيتي تخدم مع client اللي عنده reviews اللي هما ناقصين، donc المشكل في ال product ديالو، وهنايا تقدر تلقى مشاكل حتى في ال marketing ديالك. donc مثلا حنا شفنا هكا vite fait، نجيو ندخلو هنايا لل centre. donc كيدير des avant-après ديال كيفاش مصايب. هادشي typiquement بالنسبة les dentistes، ما عندوش واحد ال site web، ما عنده حتى شي حاجه. donc كيدير تصاور، principalement على التصاور. bien sûr غادي نمشي نقلب عليه حتى في انستغرام. donc غادي نمشي ندخل انستغرام. donc centre dentaire عالمي، بصراحة la page كتبان مقاده من الاول. هاد les parties هادو ديال ال highlight، كنقدر نشوف ال contenu ديالو، نقدر نشوف حتى des vidéos واش خدامين مزيان. المهم كي اسيو انهم يبرودويزيو ال contenu كما كتشوفوا، ولكن يعني ال contenu ماشي يعني de qualité. هنايا صراحة الا كان شي واحد اللي كيدير ال vidéographie او كيعرف يدير ال video editing، skills ديال ال vidéographie غتقدر تعاونو مزيان. فالمهم انا شفت ان يعني كاين potentiel، كاين عند هذا السيد هذا potentiel. نشوفوا عاوتاني exemple اخر، مثلا في المدارس، نقولوا groupe scolaire. كاين فرق عاوتاني ما بين ال groupe scolaire، ما بين les écoles، ما بين les collèges، يعني كاين واحد الفرق كبير. هادشي علاش مزيان تنيتش داوني، كنعاود نقولها، هادشي باش مزيان تنيتش داوني وتعرف يعني شكون تارجيتي. donc بالنسبة للمدارس مثلا خاصهم ضروري site web. donc ضروري site web باش au moins يجيبوا هذوك les leads اللي انت غتخدم ليهم ال ads ليهم. وإلا رجعتي الفيديو اللي فات اللي هضرنا فيه على la landing page ديال lead generation، هذاك la vidéo يعاونك ويعاونك بزاف. Je pense que تقدر تصاوب l'offre وتقدر كاع تبيعها وتجيب ال résultat للناس، surtout الا كتعرف تلونسي ال ads. Malheureusement الفيديو ما كانش عنده واحد ال reach كبير، فلهذا يعني entre parenthèses كنعطيو la valeur فابور. الى possible ليك انك تبارطاجي، فهذا هو العائد اللي غادي نقدروا نربحو، وهادشي bien sûr غيخلينا باش نزيدو plus de contenu avec plus de détails. Donc مثلا حنا نعزلو هاد groupe scolaire المواطنه، خاصو يكون privé bien sûr. عندهم هنا واحد le site web، غندخلو نشوفوه، غادي نشوفو les réseaux sociaux ديالهم وال reviews مزيانين، donc كلشي مزيان. انا هبطو لتحت، عندهم هنايا فيسبوك، غادي نشوفوه مع ال site web ديالهم. Bien sûr خاصنا نشوفو حتى واش عندهم ال ads، طالقين ال ads ولا لا. Donc page ماشي officielle، يقدر يكون عندهم مشكل فيها. Donc اجي نقلبوا على ال page officielle ديال ال groupe و site web. Bien sûr باش تعرف ال site web، يعني واش déjà كانت عندهم واحد l'expérience مع ال digital marketing. Bien sûr الدراري ديال ال e-commerce هاد القضيه راه عارفينها، ولكن ضروري خاصو يكون عندك Meta Pixel Helper. Donc مثلا هاد ال site web ما مانستاليش Meta Pixel Helper، نقدر ندخل كاع les pages باش نتشيكي. Donc ما عمر كانت عندهم واحد l'expérience professionnelle، الا ممكن نقولوا هادشي، مع ال ads. و Google Tag Manager حتى هو اللي كيقدر يعاونك باش تعرف واش ان هاد الناس هادو خدامين في Google Ads ولا لا، حيت par exemple des business كيحتاجو Google Ads plus que Facebook Ads، او لا يعني كيبغيو فقط يخدموا ولا ما كتكونش عندهم درايه وكيعزلوا فقط واحد منهم. ف donc عندهم واحد ال site web اللي هو مزيان، نقدروا نشوفوا يتصل بينا ولا الخدمات، حيت هادو هما اهم les pages. ال site web شويه ثقيل، ولكن هذا ماشي مشكل ديالنا. ال site web مصاوب مزيان، professionnel، ما فيه حتى شي مشكل. بالنسبه لل contact us، صراحه ما كاينش الناس، يا كاين الناس فين يقدروا يقيدوا المعلومات ديالهم، ولكن bien sûr الا كنتي غتخدم ال publicité كاين chatbot. Donc كاين الناس اللي خدموا ليهم هاد ال site web هذا. بالنسبه الا كنتي غتخدم publicité، فضروري خاصك landing page directement ديال les inscriptions. هذا audit فابور دابا كيدار لهاد l'école هادي. نتمنى ان تشوف la vidéo. Donc تاني حاجه غادي نمشي نشوف هو يعني واش فيه طالقين ads. المواطنه ما عندهمش يعني واحد la page فيسبوك، وهذا مشكل. نقدروا نشوفوها هنايا في le site، كتقدروا تشوفوا هنايا حتى l'inscription راه مقداش مزيان. المهم يعني ما كايناش واحد الخدمه professionnelle الا جينا نقولوا على هادشي كامل. هذا audit اولي يعني rapide، نشوفوا فقط واش عندهم ال ads ولا ما عندهمش. ال page ديالهم فيسبوك، donc la page ديالهم فيسبوك ما كايناش هنا. Oui كاينه هنايا، نكليكيو عليها. La page انستغرام حتى هي نكليكيو عليها نشوفو. OK، donc voilà، هادي la page officielle ديالهم. Donc في جوجل عندهم la page غالطه. نمشي هنايا ل about، غنهبط نشوف page transparency. اول حاجه غنشوف واش عندهم بزاف ديال les admins. الا عندهم بزاف ديال les admins، ف fort possible ان كاينين الناس اللي شادين ليهم les pages، ما ملونسين حتى شي ad. Donc كاين potentiel، يمكن حيتاش دابا الصيف، ولكن normalement août، la fin ديال اوت، خاص تكون الخدمه على dernière phase ديال les inscriptions normalement في المدارس. كاينين des reels مزيانين، donc fort possible ان كاينين الناس اللي خدامين ليهم ال social media. فانت تقدر تجيب l'offre ديال ال advertising الا bien sûr عندك skill ديال ال advertising وديال lead gen tout simplement. انستغرام حتى هو كيعطينا صوره. ف donc المهم فهمتي le concept، كنشوف ال content ديالهم واش de qualité، واش باين شي ناس اللي هما خدامين ليهم ال content او لا هما كيديروا راسهم، حيت بزاف ديال les business عندهم ديك الصوره غالطه ديال ان هادشي فقط content creation نقدر نديرو راسي. ولكن bien sûr الا جبتي نجار، جبتي حداد، غيصاوب لك داكشي plus professionnel. الا كانت عندك skills، bien sûr هادشي غادي يعاونك بزاف. كنشوف ال site web ديالهم واش عندهم شي site web اللي هو مزيان. La partie مثلا د l'inscription اللي مهمه surtout في les écoles، هادشي علاش مهم تشداوني باش تقدر تعرف كل industrie بوحديتها. واش عندهم la partie d'inscription مصوبه مزيان، واش عندهم ال pixel مانستالي وال Tag Manager مانستالي، فايتين لونساو ال ads ولا لا. وديك الساعه كنشوف شنو ممكن يعني نكريي ليهم او نجيب ليهم ك valeur ajoutée لل business ديالهم. وهنا فين غتجي la période ديال انني نكونتاكتيهم tout simplement. باش تكونتاكتيهم كاين ثلاثة ديال الحوايج: soit نصيفط انا DM نيشان في انستغرام. هاد القضية مزيانه، خدامه بزاف، surtout les cabinets، les docteurs، les médecins، حيتاش كيخدموا بانستغرام وكتلقى اغلبية انستغرام يعني personnel ديالهم. هاد ال cas هذا اللي هضرنا عليه هنايا، c'est un centre dentaire، donc اغلبية ما تكونش la page ديال personnelle ديال مول ال cabinet. وثاني حاجه، نقدر نكونتاكتيهم حتى sur فيسبوك. خاص ضروري نصاوب واحد ال profil اللي هو مزيان، يكون شوية professionnel، ما فيهش واحد التصاور اللي هي شوية يعني personnelles. انستغرام حتى هو la même chose. ونقدر نكونتاكتيهم par email. الا كنتي غتبروسبكتي واحد العدد معين في النهار، فتقدر تكونتاكتي par l'email ديالك مثلا، بلا ما تشري واحد ال domaine، بلا حتى شي حاجه. هادشي كنقول لكم يعني step الاولى، الا كنتي يلا غادي تبدا ال prospection، هادشي اللي خاصك دير. ولكن bien sûr، الا كنتي غادي تصيفط بزاف ديال les emails، فضروري خاصك domain name، خاصك تكونفيغوري بزاف ديال الحوايج في الايميل ديالك باش ما يطراوش فيه مشاكل وباش الايميل ديالك ما يمشيش spam مثلا. ولكن الايميل واحد الحاجة اللي هي مهمه. وبالنسبة لل business، دابا انت راك كتعامل مع ال B2B، ف donc كيتشيكيو les emails ديالهم. انت فقط ان تجيب كاع الحظوظ ليك و bien sûr تصيفط ال message ديالك. واحد الطريقة اخرى اللي هي finale هو انك الا possible تلقى الواتساب ديالهم، غيكون مزيان، تصيفط لهم ال message او ال proposition ولا اول message غير باش تعرف معاهم، او لا تقدر كاع يعني تتصل بهم directement. ف donc هذه طريقه على انك كيفاش تبروسبكتي في المدينة ديالك. bien sûr، هذه النصيحة الاولى: تشوف l'industrie اللي نتايا كتعطي فيها بزاف او لا كتعجبك او لا عارف ال potentiel اللي تقدر تكريي فيها، وتصاوب هذا ال message ديالك. donc ال message الدراري هو اهم حاجه. كيفاش غتصيفط هذا ال message هذا لهاد الناس؟ بعدا اول حاجة خاص يكون message personnalisé. انا ننصحك باش تصاوب واحد ال message بالنسبة le centre dentaire ماشي هو بالنسبة l'école، واخا ان تصيفط les mêmes écoles، l'école الاولى ماشي بحال l'école الثانيه. انت درتي دابا l'audit ديالك. علاش درتي هاد l'audit ديالك؟ باش تشوف نقاط القوة ونقاط الضعف ديال هاد الناس، وهما باش غادي تبدا ال message ديالك. فال message غنقدر نهضر فيه على l'audit ديالي. bien sûr، ما غاديش نقول غير négatif، هاد القضية مهمه. خاص ضروري نبدا بال positif، الحاجة اللي عجباتك. مثلا عجبني ال site web ديالكم، باينة مصاوب مزيان، ولكن la page d'inscription راه دخلت ليها ولقيت فيها هذا المشكل، ما مانستاليينش البيكسل ديالكم. الا كنتو déjà لونسيتو ال ads، فهذا يعني يشكل مشكل ديال ال tracking. la même chose مثلا بالنسبة لل contenu، شفت contenu مصاوبينو مزيان، ولكن راه ممكن نصاوب لكم contenu بحال هذا الا كنتي انت vidéographeur و déjà عندك les exemples. واحد الحاجة اللي هي مهمه، الا مازال ما عمرك خدمتي وهذا هو اول client غادي تقدر تبدا معاه ولا تقدر تبدا به، نصيحة الدراري هو تقدر تبدا رخيص maximum يعني possible. الا ممكن تبدا رخيص بزاف وتعطي ال service ديالك حتى فابور كاع. شفت بزاف ديال les vidéos، الناس كيهضروا على ال SMM في المغرب، كيقول لك يعني حنا كنكلوزيو ب 1000، 2000، 3000 دولار ال contrat. ولكن الدراري، هادشي راه ما يمكنلكش ديرو من départ، فقط بواحد l'auditing ولا فقط ب lead gen ولا يعني بواحد ال campagne معينه. هادشي غادي يجي ان شاء الله مع الوقت، ولكن خاص المعرفة وخاصك انك تطور من راسك وتطور ديك la valeur اللي هضرنا عليها في الاول. فإلا ممكن كاع تبدا فابور، مزيان. علاش مزيان؟ حيتاش كاين بزاف ديال الحوايج انت ما عارفهمش من غير ال service، ال operation، كيفاش غندير ال meet الاول مع ال client، كيفاش غنجلس معاه، كيفاش نقدروا نصاوبوا واحد ال contrat، كيفاش نكون légal، شنو هاد ال calendrier اللي غيكون مع ال client باش نديليفري ليه الخدمة في الوقت، وباش حتى انا ما نستريساش الا كانوا عندي بزاف ديال ال clients، وما خاصش excéder يعني ال capacité ديالك. الا كنتي بوحديتك، خاص ضروري تعرف وتضرب وتقيس bien sûr على شحال من client خاصني في واحد المدة معينة باش تقدر ديليفري الخدمه، حيت ما بين المشاكل هو انك تقدر تطيح في stress، غطيح في بزاف ديال الخدمة وما تقدرش ديليفري كل حاجة في الوقت ديالها. donc هاد ال operation هادي غادي تتعلمها، surtout الا كنتي باغي تبدا فابور اولا تبدا رخيص. وهاد القضية مهمة بزاف، غادي تعرف كيفاش تقدر t'automatiser بزاف ديال الحوايج في هاد les opérations ديالك. donc الا جينا نقولوا ال business، ال corps ديالو كيفاش كيمشي، système كيفاش كيمشي ال business ديالك. donc هادي بعدا من جهه. منين غادي نهضر على الحوايج ال positif و négatif، فقط خطوط عريضة على positif، négatif اللي شفت، يعني على l'audit اللي درتي. وهنا فين غادي تبدا تهضر على ال valeur اللي انت غتقدم وعلى la solution اللي انت غتقدم. فتقدر تشرح ليه شنو هذيك ال valeur ajoutée اللي تقدر تزيدو وكيفاش داير ال service ديالك. ما كنهضروش على الثمن في هذا ال message الاول. علاش؟ حيت الا هضرتي على الثمن فال client خدا كلشي. دائما صيفط ليه ال message اللي تكون فيه شوية ديال ال curiosité، مازال خاصو يعرف معاك مزيان. donc حنا كنحاولوا اننا نبيعو ال rendez-vous مع هذا ال client، اولا نبيعو داك اول اتصال مع ال client قبل ما نبيعو ليه ال service، حيت خاصو يكونتاكتينا بعدا ونجلسو معاه ونهضروا معاه ويشوف la valeur اللي غنقدمو ليه ويشوف نقاط الضعف اللي غادي نطوروهم، وعاد ديك الساعة تقدر تهضر معاه على الثمن. ف donc الثمن هو اخر حاجة كيجي في هذه السلسلة كاملة ديال ال outreach، ديال ال closing. نقدروا نديروا فيديوهات اخرين على هذا الشيء، mais الثمن هو اخر حاجة كتكون. يعني منين غتقول الثمن فمن موراه خاص ال client ياخذ l'action directement، يعني يقول لك اه ولا لا. منين كتوصل لهاد l'étape ديك الساعة كتقدر تهضر على الثمن. donc منين كنهضر على ال positif négatif، كنهضر على ال valeur اللي غادي نقدمو على ال service ديالي. bien sûr كاين CTA واللي هو بغيتي تعرف اكثر اجي نهضروا، كونتاكتيني، اجي نديرو rendez-vous، تصيفط ليه calendrier ديالك. فهذه هي اهم حاجه. الا كنتي تتصل به يعني live او لا directement، فنفس السكريبت غتقدر تعاود تصاوب. كما قلت ما كيكونش سكريبت كيتعاود، من الاحسن تكون personnalisé. فهذا ما كان بالنسبة لل outreach في Google Maps. هذه méthode اللي هي مزيانه، خدامه مزيان، وتقدر تجيب بها نقدر نقول لك 5 حتى ل10 ديال ال clients من المغرب اول مره. من بعد نقدروا نهضروا على des méthodes plus avancées، ولا نقدروا نهضروا على انستغرام او لا فيسبوك، كيفاش تقدر automatiser هذا ال outreach هذا كامل ديالك. الفيديو الجاي الا بغيتو خليو لي في ال commentaire، انا غادي نخلي واحد ال commentaire الا بغيتو نهضروا على كيفاش تبرايسي ال service ديالك، donc كيفاش تحط واحد الثمن معين لل service ديالك، وشنو هي احسن méthode ديال ال pricing. يعني واش نعطي ثمن واحد، واش نعطي بالشهر، واش نعطي des packs، واش نعطي على حساب ال product. ف donc كاين بزاف ديال les options، وحنا نهضروا على احسن option بالنسبة لشي واحد اللي باقي مقاتل، باقي كيتقاتل، donc خاصو باش يبدا. هذا ما كان الدراري في هذا la vidéo، نتمنى تكون واحد الاستفادة وتهلاو.